السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد او غوسيت جديده. لا غوسيت ديالنا لهذا النهار اللي هي صابلي بيرسوناليزي اللي صراحه كيجي غزال وكيجي رائع، فخليكم تشوفوا معايا الطريقه. وهنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا لاباط صابلي انا هنايا راني قاديتها قبل. غادي نخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون، راه ديجا قاديته معكم. اللي بغا هكايا لا روسيت ديال لاباط صابلي انا هنايا قاديتها قبل باش ما يتشتش، باش الفيديو ما يجينيش طويل. وهنا البنات ضروري لاباط صابلي كتخليوها في الثلاجه حتى كترتاح واحد ساعه ولا ساعتين باش كتجيكم مليحه. الوغ انا هنايا البنات غادي نحتاج هاد جوج ديال الطابع، وانتما تشوفوا كل واحد الاختيار ديالو اللي عندكم، الطابع اللي عندكم في الدار. انا اختاريت هاد الجوج. فوالا انا البنات من بعد ما سرحت العجينه ديالي ديال الصابلي غادي نبدا نقطع. بسم الله. بوغ البنات العجينه ديال صابلي بيرسوناليزي ما خصكمش العجينه ما ترقوهاش بزاف. فوالا هنا البنات من بعد ما طبعت كلشي كتحيد فاسيلمون. غير هو هاد العجينه ديال الصابلي كتبغي الصبر. صافي انا هنا البنات راني خديت فين غادي نحطهم لاطا ديالي. بسم الله. المهم غنبدا نهز، حاولوا تهزوا غير بشويه كيف ما كتشوفوا معايا. فوالا البنات غادي نبدا نحطهم. اي فوالا هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا هنايا شعلت الفران من التحت ومن الفوق، وغادي ندخلهم. غير حضروا معاهم باش ما يطيبوا لكمش بزاف، وما خصهمش ديك الطياب بزاف، ما خصهمش يتحمروا بزاف. صافي دابا هنا البنات خديت هذا الطبع هذا، دابا غادي ندير هذا الشكل. فوالا هنا البنات من بعد ما ايطاليت هاد لاباط غادي ناخذ هاد الطبع ديالي فوالا البنات هنايا كيف ما كتشوفوا معايا الصابلي ديالي. صافي غادي نحطو دابا في اللاطه. البنات هنايا الصابلي ديالي عاد كيخرجتو من الفران. قلت لكم خاصكم ديروا مع اتونسيون، خاصو يبقى هكا بحال هذا الشكل، ما خاصوش يتحمر بزاف كيف ما شفتوا من التحت. ما خاصوش ياخذ ديك الحموريه بزاف، حيت الصابلي خاصو يجي هكا، خاصو يجي بيض. فوالا البنات دابا ندوزو للتزيين. فوالا البنات دابا غادي ندوزو للتزيين. كيف ما كتشوفوا الصابلي ديالي ها هو الصراحه كيجي زوين. دابا هنا غادي ناخذ لاباطا سكر. انا هنايا غادي نبوغ ولدي غادي نحتاج، خديت بلو على هذا الشكل. تيقولوا هذا بلو، وي بلو باستيل. صراحه كيجي زوين هذا بلو باستيل، لا كولور ديالو شويه سبيسيال. وهنايا خديت هاد باطا سكر في البيض. الوغ هنا البنات بالنسبه لاباطا سكر قبل ما كان ايطاليوها كنخدموها بيدينا. خاصها تخدم مزيان باليد البنات، عاد كتيطاليوها.
فوالا البنات، هنا كيف ما كتشوفوا معايا خديت النص في هاد البلو باستيل والنص خديته في البيض. فضروري البنات لا باطا سوك خاصها تخدم مزيان حتى تولي سوبل. كما كتشوفوا كتولي على هذا الشكل، حيت في الاول كتكون قاصحه. الوغ هنا انا البنات غادي نشد لا باطا سوك، غادي نغوليها على هذا الشكل باش نجمعها مع اللون الاخر اللي هو البلو. فوالا هنا غادي نبدا نلويها. صافي وغادي نجمعها باش كيعطيني داك لي دو كولور كيجي صراحه زوين. فوالا هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا كيجي شويه هكا مغبغي. فانا هنايا كناخذ شويه ديال النشا مايزينا وغادي نيطالي هاد لا باطا سكر ديالي. وهنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما ايطاليت لا باطا سكر ديالي غادي ناخذ طابع، غادي ناخذ هاد الطابع. المهم غادي نبدا نطبع، غير بركو عليه مزيان حيت لا باطا سكر فوالا. هنا البنات من بعد ما طبعتهم هادو كلهم غادي نحيد غير بشويه لا باطا سكر. فوالا انا هنا البنات غادي نوريك كيف ما كتشوفوا كيجي زوين الشكل ديالو، كيجي هكايا بالبيض و لو بلو كيجي يعني ماربغي. انا هنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا خديت هاد الحروف هادو المهم باللونجلي غادي نطبعهم على لا باطا سكر. صافي هنا كنضغط المهم غير حاولوا تضغطوا عليه يعني في الوسط. فوالا هنا البنات غادي نوريكم باش يبان لكم كيفاش كيجي مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. غير بركو عليه باش هكا يطبع لكم مزيان. الوغ انا هنايا البنات غادي ناخذ الصابلي ديالي. بالنسبه غادي تلصقوا كيف يعني اللي عندكم، يعني سوا ناباج سوا كونفيتور سوا بالماء، غير الماء ما تكثروش حيت الماء كياكل السكر لا باطا سكر. انا هنايا اختاريت الكونفيتور، نلصقها كي بالكونفيتور شويه غير باش كيتلصق لكم. فوالا وغادي نجي ونحط المهم حاولوا تقادوا هكا غير بركو عليه في الجناب باش يتلصق لكم مزيان. فوالا البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا صراحه كيجيو زوينين. انا هنايا مازال غادي يعني نزوقهم يعني نزينوهم ابخي غتشوفوا كيفاش. ودابا غادي نكمل على نفس الطريقه وهكا ونرجع معكم. فوالا البنات كيف ما كتشوفوا معايا دابا هذا الشكل انا هنايا ساليته، مازال غادي نرجع معكم باش هكايا نزينو هكا شويه باش كيزيد كيعطي واحد المنظر زوين. ودابا غادي ندوز نقاد الشكل الاخر معكم نيت. فوالا هنايا البنات كذلك ايطاليت لا باطا سكر ديالي. غادي ناخذ الدائره
هنا البنات غادي ندير نفس الشيء بالطبع كذلك، غير هنا قديت السميه ديال ولدي انس. صراحه البنات هادو كيجيو زوينين، تقدروا تقدم حتى بهكايا بوغ السبوع ولا شي حاجه، صراحه كيجيو زوينين. فوالا دابا غادي نحيد لا باطا سكري بشويه. فوالا هنا دابا غادي ناخذ هاد الاسم وغادي نحطو هكايا في الوسط، غير بركو البنات باش كيشد لكم مزيان. عطانا نوريكم. فوالا البنات صراحه كيجي زوين. صافي غادي ندير نفس الطريقه، كناخذ الصابلي ديالي، كندير شويه ديال الكونفيتور وغادي نحط. فوالا كيف ما قلت لكم البنات غير بركو عليه راه ما كيطرى له والو. صافي غادي نمشي على نفس الطريقه حتى نكملهم كلهم ونرجع معكم. الوغ هنا البنات بالنسبه للتين هنا غادي نحتاج واحد شويه ديال البنات كديروا غير شويه كتخلطوا كي مع الحامض ولا الفاني، الروح ديال الفاني. المهم انا هنايا خديتي غير شويه فريمون غير نص معلقه ديال الصغيره، كديروا غير شويه. عاد انا هنايا راني كثرت غير باش كتزينوا داك الصابلي ديالكم. وهنايا خديت واحد شويه كذلك ديال هذا ديال الفضه هكايا بغيون. صراحه كيجي زوين، كيعطي واحد اللمعان سميتو كيخرجوا زوين. وصافي غادي نحتاج aussi كذلك هاد لي بابيون، غادي نقادهم لا باتا سوك. المهم نتوما غتشوفوا معايا. الوغ هنا البنات اول حاجه غادي نقاد هاد لي بابيون. المهم انا غادي نختار شكل، غادي نختار هاد الشكل هذا. غير العجينه البنات خصها تخدم واحد شويه باليد. صافي هنا كناخذ وكنجي وكنحطها. حاولوا تدخلوه مزيان. الا خاصه البنات تقدروا ديروا شويه ديال المايزينا من الفوق حتى ما كتلصق. فوالا هنا البنات من بعد ما دخلتها هكا مزيان غير بشويه كاين نهزها. شوفوا معايا البنات البابيون كيجي على هذا الشكل، صراحه كيعطي شكل زوين. انا هنايا غادي ناخذ الصابلي ديالي. المهم غادي نديرها هكا من الفوق، كناخذ غير شويه القليل من الماء باش تلصق. غير شويه البنات ما ديروش بزاف. فوالا وغادي نلصقها هكا من الفوق. صافي كتبركو ما تخافوا من والو، غير بركو. صراحه كيعطي شكل زوين. وهنا انا غادي ناخذ هاد الدبي وكنبدا هكا ندور. فوالا كيف ما كتشوفوا البنات هنايا من بعد ما دورت الدائره كلها صراحه كيعطي شكل زوين. هنا غادي ناخذ شويه من اللون ديال الفضه وغادي ندوز على هاد البابيون باش كيعطي داك البغيون. فوالا على هاد الشكل. فوالا هاد البنات صافي هذا هو الشكل ديالو.
صراحه كيعطي شكل زوين. صافي انا هنا البنات غادي نمشي على نفس الطريقه حتى نكملهم كلهم. اي فوالا البنات كيف ما كتشوفوا هذا هو النتيجه ديال هادوك. الصراحه كيجيو رائعين، كيجيو غزالين لا في المنظر لا في كلشي. صافي دابا انا هنا غادي نخليهم ينشفوا وندوز نقاد الاخرين. الوغ بالنسبه لهادو البنات ما غادي غنشد غير هاد الصوص ديال الذهب، غادي ندور عليه صراحه كيعطي منظر زوين. فوالا البنات فوالا هذا غادي نخليه غير هكا. صافي هذا البنات غادي نخليه غير هكا. المهم انا غادي نمشي على نفس الطريقه حتى نساليهم كلهم ونرجع معكم. فوالا البنات وصلنا لاخر الفيديو. كيف ما كتشوفوا هنايا دابا راه صافي راني ساليتهم. صراحه كيجيو غزالين على هذا الشكل. حتى هادو البنات كيجيو سامبل. صراحه ما كاينش ما حسن شي حاجه تكون ما تكونش ما تقووش فيها شي حاجه بزاف. المهم بدو هكا سامبل. صراحه داكشي كيجي زوين وكيجي راقي وداكشي. فوالا دابا انا هنا غادي نخليهم ينشفوا. بالنسبه للبنات لاباطا سكر ضروري ما خصكمش ديروها في الثلاجه. المهم ديروها في شي حاجه تكون في شي بلاصه تكون هكايا بارده صافي. فنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. كنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه. تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.